غادي نكملوا الشباب مع لا ميثود ديال الملتيبليكاسيون بار كونجوغي. هنايا عندي لا ليميت لوغسكو اكس طون موان لانفيني ديال راسين ديال اكس كاري بلس اكس بلس 1 بلس اكس موان 1. ليميت لوغسكو اكس طون موان لانفيني ديال راسين ديال 9 اكس كاري موان 3 اكس بلس 1 بلس 3 اكس بلس 2. اول ايطاب كندير هي كنعوض. هنايا اكس طون موان لانفيني هادي دو دوغري 2 را طون بلس لانفيني وهذا طون موان لانفيني دونك بلس لانفيني موان لانفيني فورم انديتيرميني. لا ميم شوز هنايا من كنعوض هذا طون بلس لانفيني لان قلنا ليميت لوسكو اكس طون موان لانفيني ديال 9 اكس كاري موان 3 اكس بلس 1 راه هي لا ليميت ديال هذا وهذا دو دوغري بير را طون بلس لانفيني. الراسين تمشي لبلس لانفيني و 3 fois x tend vers moins l'infini, il y a une forme indéterminée de type plus l'infini, moins l'infini. أنا في هذه الحالة من تيكون عندنا الراسين ديال شي لعيبة عندنا الراسين ديال x كاري بلس x بلس 1 وهنايا حداه تتكون هادي إلا درت ليها الكاري كنلقاها هنايا راه خصني نضرب في الكونجوغي باش تسامبليفيا. أنا نشرح لكم مزيان هاد اللعيبة هادي. قال لك الليميت lorsque x tend vers moins l'infini ديال racine x carré plus x plus 1 plus x moins 1. انت لاحظ معايا دابا شتي هادي الا درنا ليها الكاري راه نلقاوها هي هادي وهادي الا درنا ليها او كاري غادي نلقاوها هي هنايا 9 x كاري. دونك غادي نضرب في الكونجوغي هي الليميت lorsque x tend vers moins l'infini ديال racine ديال x carré plus x plus 1 plus x moins 1 مضروبة في الراسين ديال x كاري بلس x بلس 1. شنو هو الكونجوغي؟ هذا تيكون هنايا زائد x موان 1 ندير المعقوفات لي كروشي تندير هنايا موان x موان 1 على الراسين ديال x كاري بلس x بلس 1 عندنا الكونجوغي ديال واحد ليكسبرسيون ا موان بي. الكونجوغي ديالها هو ا في بلاصه هاد الموان كنديرو بلس وهادي تنضربو في الكونجوغي غير باش نردوها على شكل ا كاري موان بي او كاري لان بارفوا كيكون عندنا هنا الراسين ديال ا سو ريزيرف ا خص تكون بوزيتيف مضروبه في الراسين ديال ا بلس بي تنضربو في هاد الكونجوغي هذا باش تجينا ا موان بي او كاري. هادي égal à la limite lorsque x tend vers moins l'infini ديال x carré plus x plus 1 moins x moins 1 au carré et là racine ديال x carré plus x plus 1 moins x plus 1. هنايا راه بريسيدي بلو سين موان راه من نحيد هاد لي بارونتيز راه غادي تبدل هاد لو سين ديال موان 1 تولي بلس 1. دونك هنايا نديفلوبي هاد اللعيبه هادي limite lorsque x tend vers moins l'infini ديال x carré plus x plus 1 moins x carré moins 2x plus 1. هنايا غادي نحيد هاد لي بارونتيز. هنايا عندي هادشي مسبوق بلو سين موان دونك لي سين ديال هادو غادي يتبدلو هادي بوزيتيف غادي تولي موان هادي غادي تولي بلس وهادي غادي تولي موان. هنايا ديك القضيه اللي كنت كنشرح لكم هنا مين تنضربو في الكونجوغي هاد الراسين كابتال وهنايا غادي نقدر نسامبليفي بهاد اكس كاري. شنو يبقى ليا ليميت لوسكو x tend vers moins l'infini x plus 2x و 1 حتى هي كتمشي مع موان 1 كتبقى ليا 3x هلا هنايا غادي نفاكتوريزي باكس كاري هذه هي
هي limite lorsque x tend vers moins l'infini ديال 3x على x carré الراسين ديالها هي لا فالور ابسولو د x هنايا عندي x tend vers moins l'infini راه x نيجاتيف يعني لا فالور ابسولو ديال x كتساوي موان x عندنا لا فالور ابسولو ديال x كتساوي x إلا كان x بوزيتيف و موان x إلا كان x نيجاتيف هنايا عندي x tend vers moins l'infini راه مين كنمشيو لا دروات ريال هنايا 0 بلس لانفيني هنايا 1 هنايا موان لانفيني مين كيكون x tend vers moins l'infini راه x نيجاتيف راه صغار من 0 دونك لا فالور ابسولو ديال x انا في هاد الحاله هادي لا فالور ابسولو ديال x راه هي موان x نحيد هادي وهادي تبقى ليا موان غادي نكمل Oh, c'est pas évident d'effacer le marbre. Il faut faire la musculation pour pouvoir l'effacer. هنايا غادي ملي نعوض موان لانفيني غادي نلقى هادي طونفير موان لانفيني وهادي لتحت طونفير لانفيني حتى هي دونك لانفيني على لانفيني فورم انديتيرميني دونك باش نحيد هاد لا فورم انديتيرميني غادي نسامبليفي باكس ها هو اكس عندي هنايا اكس هنايا اكس هنايا وهنا نقسم على اكس دونك هي لا ليميت لوسكو اكس طون فير موان لانفيني غادي نسامبليفي بهاد اكس هذا غتبقى ليا موان الراسين ديال 1 plus 1 sur x plus 1 sur x au carré moins 1 plus 1 sur x وهادي راه هي هادي طونفير 3 ولتحت هادشي فين كيمشي هادي كتمشي للزيرو 1 sur x و x طونفير موان انفيني طونفير 0 moins 1 moins 2 car limite lorsque x tend vers moins l'infini ديال 1 sur x راه هي limite lorsque x tend vers moins l'infini ديال 1 sur x carré égale à 0 donc le résultat هي moins 3 sur 2 ندوزو لا ليميت سويفونت ليميت لوrsque x tend vers moins l'infini ديال racine de 9x carré moins 3x plus 1 plus 3x plus 2 هنايا عندي واحد ليكسبرسيون تحت الراسين بعدا اول ايطاب قلنا هي الفاكتوريزاسيون هو نعوض هادي عندي طونفير بلس لانفيني موان لانفيني فورم انديتيرميني شنو كنلاحظ عندي الراسين هنايا ديال واحد ليكسبرسيون وهنايا حداها عندي هادي الا درت ليه الكاري راه كنلقاه هنايا دونك باش نسامبليفي خاصني نسامبليفي به لانه هو اللي تيعطيني هاد لا فورم انديتيرميني غادي نضرب في الكونجوغي دونك هي ليميت لوrsque x tend vers moins l'infini ديال الراسين ديال 9x كاري المهم باش نربح الوقت غادي نضرب نيشان 9x كاري moins 3x plus 1 moins 3x plus 2 هنايا عندي هاد ليكسبرسيون راه هي هادي وهادي راه هي هادي هنا لو سين بلس وهنا لو سين موان غادي نابليكي هاد لا ريغل هادي الراسين ديال ا موان بي مضروبه في الراسين ديال ا بلس بي راه هي ا موان بي او كاري خاص ا تكون بوزيتيف بيان سور هنايا تعطيني 9x كاري موان 3x بلس 1 غادي نحيد الراسين والاخرى غادي تبقى ليا او كاري
هادي غادي نديفلوبيها هنايا 3x plus 2 au carré راه هي 9x carré 2 fois 2 4 plus 12x plus 4 غادي نكتبها هنايا عندي لو سين موان راه غادي تبدلو هاد لي سين ديال هادو موان 9x كاري موان 2x موان 4 غادي نسامبليفي هنايا 9x كاري مع 9x كاري هي الليميت لوسكو x tend vers moins l'infini moins 3x moins 2x هي moins 15x au moins 3 على الراسين هنايا غادي نفاكتوريزي باكس كاري لان الحد الان راه عندي فورم انديتيرميني هذا اللي الفوق نيميراتور راه كيمشي للانفيني والتحت راه كيمشي للانفيني حتى هو عندي لانفيني سور لانفيني دونك غادي نعوض هنايا غادي نفاكتوريزي باكس كاري وغادي تخرج اكس كاري هنايا كما قلنا في ليكزامبل بريسيدون راه اكس كاري هنايا اكس طون موان لانفيني راه نيجاتيف دونك اكس كاري غادي تخرج بموان اكس باردون هنايا موان هنايا هاد موان غادي نسامبليفي بها غادي تولي هي بلس دونك هنايا نسامبليفي باكس باش نحيد الفورم انديتيرميني غتعطيني 15 بلس 3 سور اكس هنا هي الراسين ديال 9 موان 3 اكس بلس 1 سور اكس كاري بلس 3 بلس 2 سور اكس وغادي نعوض هنايا 3 سور اكس اكس طون فير موان لانفيني راه هي 0 غادي تبقى ليا هنايا 15 هادي حتى هي طون فير 0 هنايا 3 غادي تبقى الراسين ديال 3 بلس 3 هي 15 سور 6 15 سور 6 تقدر تسامبليفي واقيلا ب 3 ياك هي تعطينا 5 سور 2 ونتمنى تكونوا فهمتوا الكونسيبت مزيان وهاد لوبيراسيون هادي اللي كنديرو الملتيبليكاسيون بار كونجوغي وكنعاودو نفيريفيو كنلقاوها فورم انديتيرميني وكنسامبليفيو بالاكس اللي تيعطينا لانفيني على لانفيني هنايا ان ديرنيي اكزومبل ليميت لوغسكو اكس طون فير موان لانفيني ديال راسين ديال 25 اكس كاري بلس اكس بلس 2 موان 5 اكس بلس 1 قلنا كيف ما ديما بحال لي زيكزومبل بريسيدون هنايا عندي 25 اكس كاري وهنايا هذا اللي درت ليه الكاري راه هو هذا اللي هنايا هاد 25 اكس كاري يعني البروميير ريفلكس كتجيك راه غادي تضرب في الكونجوغي مي هنايا ردوا البال الدراري راه اول حاجه تنقول لكم ديما عوضوا باش تلقى باش تشوف واش كاينه فورم انديتيرميني هنايا لا عوضتي هادي شنو غتعطيك 25 اكس كاري طون فير بلس لانفيني مع الراسين طون فير بلس لانفيني موان 5 اكس اكس طون فير موان لانفيني موان 5 راه طون فير بلس لانفيني هي بلس لانفيني راه ما كاين لا فورم انديتيرميني اللي تلعبها راه نمشى بلس لانفيني